الإنتر ميلان ينهي الشوط الأول متقدما بهدفين مقابل لا شيء أمام برشلونة في إياب نصف نهائي دوري الأبطال، وكانت هذه هي ردة فعل لاعبي برشلونة لحظة احتساب سيمون مارتينياك ركلة جزاء لصالح الإنتر ميلان. ركلة الجزاء التي أحدثت ضجة كبيرة في مواقع التواصل الاجتماعي خاصة لدى عشاق فريق برشلونة، والكل يتساءل مدى صحة ركلة الجزاء الذي احتسبها الحكم، بينما البعض يقول على أنها لم تكن هناك ركلة جزاء، بينما البعض يؤيد قرار الحكم. لينتهي الشوط الأول بتقدم الإنتر ميلان بهدفين مقابل لا شيء. هل قرار الحكم كان صائبا أم كان ظلم تحكيمي لفريق برشلونة؟